المخطط الأساسي للكم. توجد عدة طرق لرسم الكم، وهذه إحدى الطرق الاحترافية. طول المخطط وعرضه. طول المخطط هو طول الكم. نأخذ هذا المقاس من الجسم. مثال: طول الكم 60 سنتيمتر. نرسم خط عمودي طوله 60 سنتيمتر. عرض المخطط هو عرض الكم. نأخذ هذا المقاس من وتر نرسمه بخط مستقيم يصل بين زاوية الكتف إلى آخر نقطة بحفرة الإبط لكل من الأمام والخلف، فيكون مجموع الوترين هو عرض الكم كما هو موضح بالشكل. مجموع وتري الأمام والخلف عندي هو 36. الآن عرض المخطط هو 36 سنتيمتر وطوله 60 سنتيمتر حسب المقاس عندي. نحدد على المخطط النقاط التالية: 1 2 3 4. ارتفاع رأس الكم. نأخذ هذا المقاس من خلال مخططات الأمام والخلف، وهو مجموع دوران حفرة إبط الأمام ودوران حفرة إبط الخلف، ونقسم الناتج على 3. مثال: حفرة الخلف 22 زائد حفرة الأمام 23، المجموع يساوي 45 سنتيمتر. 45 تقسيم 3 يساوي 15 سنتيمتر. ننزل مسافة 15 سنتيمتر من النقطة 1 ومن النقطة 4، ونرسم خط أفقي ونضع النقطتين جديدتين 5 6. هذا الخط هو خط الإبط. ننصف الخط 1 4 والخط 2 3 ونضع النقطتين 7 و 8 كما هو موضح بالشكل. رسم دوران الكم. نقسم الآن عرض المخطط وهو عرض الكم على 6، ثم نقسم الناتج على 2. مثال: 36 تقسيم 6 يساوي 6، هذا الناتج الأول. نقسمه على 2 يساوي 3، الناتج الثاني حسب المقاس عندي. نستخدم الناتج الأول وهو 6 سنتيمتر مرتين. الأولى من النقطة 7 على خط عرض الكم باتجاه اليسار ونضع النقطة الجديدة 9. الثانية من النقطة 5 على خط الإبط ونضع النقطة الجديدة 10. نستخدم الناتج الثاني وهو 3 سنتيمتر مرتين. الأولى من النقطة 7 على خط عرض الكم باتجاه اليمين ونضع النقطة الجديدة 11. الثانية من النقطة 6 على خط الإبط ونضع النقطة الجديدة 12. نصل خط إرشادي من النقطة 11 إلى النقطة 10، ونصل خط إرشادي من النقطة 9 إلى النقطة 12. نقسم الخط الإرشادي 11 10 إلى 3 أقسام متساوية ونضع النقاط التالية: A B. نقسم الخط الإرشادي الثاني 9 12 إلى 3 أقسام أيضا ونضع النقاط التالية C D. هذه النقاط ستساعدني برسم دوران الكم من الأعلى. نقوم بالوصل بين النقاط التالية بخط منحني من النقطة 5 إلى A، ومن A إلى B، ومن B إلى 7 باستخدام اليد أو بمسطرة المنحنيات كما هو موضح بالشكل. نقوم بالوصل بين النقاط التالية بخط منحني من النقطة 7 إلى C، ومن C إلى D، ومن D إلى 6 باستخدام اليد أو بمسطرة المنحنيات كما هو موضح بالشكل. القسم الأيمن من المخطط يمثل الأمام، والقسم الأيسر من المخطط يمثل الخلف. رسم عرض الكم من المعصم. نأخذ هذا المقاس من الجسم. مثال: دوران المعصم 18 سنتيمتر حسب المقاس عندي، ثم نقسم الناتج على 2. 18 تقسيم 2 يساوي 9 سنتيمتر. من النقطة 8 نقيس 9 سنتيمتر يمين و9 سنتيمتر يسار، ونحدد النقطتين 13 و 14. نصل بخط مستقيم من النقطة 5 إلى النقطة 13، ومن النقطة 6 إلى النقطة 14. ملاحظات هامة: حتى نتأكد أن دوران الكم بمخطط الأمام والخلف مناسب للتركيب مع الكم، لا بد من إجراء الخطوات التالية. كنا سابقا قد أخذنا دوران حفرة الأمام وكانت النتيجة حسب المقاس عندي 23، وحفرة الخلف 22.
نقوم بقياس خط الكم من جهة الأمام ابتداء من النقطة 5 مسافة 23 سنتيمتر حسب دوران حفرة الكم من مخطط الأمام على الخط المنحني، ونحدد نقطة 23 سنتيمتر. نقوم بقياس خط الكم من جهة الخلف ابتداء من النقطة 6 مسافة 22 سنتيمتر حسب دوران حفرة الكم من مخطط الخلف على الخط المنحني، ونحدد نقطة 22 سنتيمتر. سنلاحظ وجود فارق بين النقطتين تتراوح بين 2 إلى 4 سنتيمتر. هذه الزيادة هي مقدار وزيادة ضرورية تعطي راحة بحركة اليد وشكل أجمل عند التركيب، تسمى زيادة التشريب، وهي زيادة طبيعية لها تقنية خاصة عند الخياطة. هذا الفارق بين النقطتين ننصفه ونحرك نقطة 7 إلى هذه النقطة الجديدة، فتكون بذلك نقطة منتصف الكم أصبحت بمكان جديد. من الممكن أن تكون نقطة 7 نفسها هي منتصف مسافة التشريب، وعندها يبقى منتصف الكم في مكانه. الكم الآن جاهز للتفصيل على القماش. سنقوم بقص طبقتين من القماش مع زيادة 2 سنتيمتر حول المخطط من كل الجهات.